دوم شتيت باش نعمل فول مدمس الفطور. نحيت شوية فول من الجنينة، قشرته باش نقشروه، ومن بعد حطيت ماء وملح يغلي. انا ما حكيت رطل قشرته. من بعد باش نصب الفول يطيب، بالطبيعة نظفناه وكل شيء، حتى اللي تحس يقعد يغلي حتى تحس الكعبة طابت. هنا باش نضيف ليه الثوم، باش نضيف ليه الكمون اللي الدور نتاعو باش نحي الغازات، تعرفوا الفول يعمل الغازات. باش نضيف ليه الهريسه العربي. يعني هذوما الفحات نتاع المدمس، يعني الاكلة التقليدية نتاعنا. نقعدوا نخلوه يزيد يعمل غلوه حتى لين ياخذ الفاح نتاعو. هو راهو الكمون ميلزموش يغلي برشا. هنا نحيت الصحيفة باش نفطرها، باش نضيف لها توا زيت الزيتونه، نجم نضيفوا لها القارص. وهو في العادة المدمس نزيدوا له الخبز البيت، ولكن انا باش نكتفي كان بالاكله هكايا. وان شاء الله تجربوها، بنين برشا راهي اكلتنا التقليدية ذي، بنين فيها وبرشا برشا فيتامينات. صحة وبالشفاء.